ما حدا عارف منا اذا بده يفرح او يزعل. ترامب رئيس الجمهورية بشكل رسمي، هلا بشكل رسمي ترامب رئيس امريكا. حدث عالمي وليس حدث امريكي، يعني طالعين نحكي عليه مش سياسيا ولا اي شيء، بس لانه حدث بيعني لي وبيعني لك وبيعني كل الدول العربية والاجنبيه، لانه الكل بيعرف اللي بيستلم ولاية امريكا كل الانظمة تتغير. وانا شخصيا هول الاثنين، هاريس ولا كان ترامب ولا كان مين ما كان بده يستلم، الكل تابع للكيان الصهيوني، هي طبيعي. بس واحد يحكي شكل واقع، شكل منطق. ما فيك انت توقف مع هيدي المرة يلي واقفة مع بايدن، يلي كان هو سبب اكبر مجزرة باللي عم يصير هلا حاليا بغزة بلبنان. وغير هذا كله، ترامب طلع حكى قبل انه هو بده يوقف الحرب بلبنان بغزة. هيدا الشيء مش معروف اذا صح ولا لا، بس ايضا يلي بيحفز اكثر من هيك انه صهره ترامب رجل لبناني، يعني جوز بنته لبناني، وبيطلع بيحكي بدافع عن لبنان وبيقول بدنا نوقف حرب بلبنان وبغزه. فنحن كشعب منا عارفين اذا حنفرح ولا نزعل، بس نتمنى انه تكون رئاسته خير علينا وعلى الدول العربية وعلى لبنان وعلى فلسطين وعلى الامة العربية.